بريكة بلعالي، ناشط حقوقي، مدير الحملة السيد الرئيس السيد رشيد الفايق، المنسق الإقليمي لحزب التجمع الوطني للأحرار جهة فاس، عمالة فاس. بالنسبة لهذا الحفل، يعني درنا حفل بمناسبة النجاح ديال السي رشيد والفوز ديالو والاكتساح ديال الأصوات 100% تقريبا 98%، وهذا دليل على ان السي رشيد يعني انسان في المستوى، انسان كيحبوه الناس. ماشي ما صوتوش فعلا الناس، ما صوتوش على الحزب كحزب، لكن صوتوا على الانسان رشيد الفايق اللي كيخدمهم طول يعني السنوات التي مضت من سنة 2009 لما يعني كان رئيس جماعة ولطيف في سنة 2009 الى حد الساعه. يعني هو دائما في خدمة الناس، في خدمة المواطن، في خدمة ساكنة ولاد الطيب، وهذا ما شهدناه وعاهدناه عليه وعرفناه يعني منذ سنوات، وماشي غير في جماعة ولاد الطيب، بل حتى التعامل ديالو كان حتى بالنسبة لمدينة فاس وخارج مدينة فاس. يعني ماشي كيتعامل مع الناس اللي غير في ولاد الطيب خصوصا، لكن التعامل ديالو يعني بصفة عامه، كما قلت، سواء داخل فاس او خارج فاس. وهذا السبب يعني الوحيد اللي جعلنا اننا كنتقربوا منه بزاف واكثر وكنحبوه، حبينا عن يعني ماشي يعني قلبنا، ماشي ما يعني حتى شي مصالح او شي حاجة اللي ربطتنا، الا الحب من اجل التغيير ومن اجل الاصلاح ومن اجل محاربة كما كنقولوا رموز الفساد اللي طغات على هذه البلاد. وهذا هو اللي كاين، الوصية ديال جلاله الملك محمد السادس، الخطاب ديالو الاخير اللي وصى ودعا جميع المواطنين على انهم يديروا يد في يد ويحاربوا ويقطعوا الطريق امام كل يعني كل الاسباب والوسائل اللي كتؤدي الفساد الانتخابي، وهذا هو اللي كاين.